طبعا ابو خالد، انهيار تام من الشوط الاول بالنسبه للنادي الاهلي. انت تتكلم على 3-0 تقريبا من الشوط الاول. تغريده الاستاذ ماجد النفيعي يعني ذكر من خلالها، قال انه ما زلنا نخسر باخطائنا وسنستغل التوقف للاصلاح. ما هو الاصلاح اليوم؟ انت بتتكلم كرئيس نادي، الاصلاح هل هو راح يكون من خلال الاصلاح الاداري، ام هو الاصلاح من خلال مثلا تغيير في تشكيله اللاعبين، العمل على الاخطاء في في التدريبات، ومن خلال المعسكر اللي راح يكون تقريبا في مدينه جده خلال فتره التوقف؟ لابد من توضيح هذه الآلية. اليوم أتوقع أن يكون خلال الأيام القادمة تغييرات في الجهاز الإداري لكرة القدم بالنادي الأهلي. هذه مجرد قراءة، بما أنه الأستاذ ماجد النفيعي اليوم غرد قال سنستغل فترة التوقف للإصلاح. أنت اليوم لما تتكلم كرئيس نادي، أنا أفهم كذا أنت كرجل إداري أنه في إصلاح أيضا إداري. لو جاء الخطاب هذا من المدرب بعد، يعني صرح بعد اللقاء، وش قصدك بإصلاح إداري؟ وش نوع الإصلاح الإداري اللي أنت تنتظره؟ لا أنا ما أنتظر شيء، أنا أتكلم كقراءة على تغريدة، أنا ما أنتظر حاجة. ولا كيف ما يعني ما تنتظر أي إصلاح؟ طيب ليش طرحته في جانب إداري يا فيصل؟ ممكن يكون إصلاح فني، ما هو جانب إداري يعني. ليش أنت رحت أنت تقول إنه مجلس إدارة معناته إنه في إصلاح إداري؟ وش الإصلاح الإداري اللي أنت تنتظره؟ لا أنا ما أنتظر شيء، أنا أتكلم على تغريدة ذكرها رئيس النادي. أيوة. اليوم رئيس النادي لو ذكر في تغريدته إنه راح نصلح الأمور الفنية، خلاص أنا أفهم إنه راح يكون إصلاح فني في أرضية الملعب. ذكر إنه راح نستغل فترة التوقف من أجل الإصلاح. الإصلاح بشكل عام، الإصلاح بشكل عام ممكن يكون فني، ممكن يكون إداري. ليش أنت رحت الإداري؟ إيش المعطيات اللي عندك بنيتها على إنه ممكن يكون إداري؟ أنا قلت لك اللي ذكر هذا اليوم التصريح رئيس النادي. رئيس النادي دائما يذكر على كل إطار يعني، وقد يكون فني. كل رؤساء الأندية يذكرون إنه بيكون في إصلاح، في تعديل، مو شرط إنه يقول فني أو إداري، بس بشكل عام. لكن أنت رحت الإداري، أنت عندك نظرة إنه في خلل إداري المفروض يتعدل؟ لا، لأنه هو اليوم ذكر إنه هناك إصلاح في فترة التوقف. تجاوزنا النقطة هذه. أنا أسألك غيرت المدرب. طيب أسألك أي خلاص أنت غيرت المدرب. أنت شايف إنه لابد الأهلي عنده إصلاح إداري؟ خليك مباشر. ليش انت حاسس الموضوع تبي اجلس الف انا وياك نروح احنا فاهمين بعض؟ اعطيني مباشر. لا انت تشعر انه انه الاهلي عنده مشكله اداريه يجب انها تتعدل؟ قولها. طبعا مشكله اداريه من بدايه الموسم، ولا ما كان هذا ترتيب النادي الاهلي؟ طيب ايش هي؟ طبعا انا ما اقول لك انه راح يكون في تغيير، انا اقول لك انه المفترض لو في اصلاح برضو. ارجع اعيد لك واكرر عبد الرحمن، انا اتكلم بشكل عام على التغريده. أيوة. لو كان هنا انت دحين سالتني سؤال مباشر، انت ترى انه لابد ان يكون في اصلاح؟ انا من وجهه نظري طبعا طيب حلو. ايش هو؟ لابد ان يكون هناك في اصلاح. ايش هو؟ انا اتكلم على التغريده وذكر رئيس النادي. طيب خلاص خلصنا، امشي معك. ما انت ما تبغى تخليها من عندك، يلا من أوكي. عندك ايش الاصلاح الاداري اللي موجود في الاهلي مشكله ويجب انه يتغير؟ هي اللي تعاقد مع اللاعبين خلال هذه الفتره. انت اليوم تجلب مدافع بحجم دانكلير، ما كان بقيمة النادي الأهلي. جميع المباريات الجماهيرية الكبيرة اللاعب ما يظهر فيها. اليوم موسى ماريجا منفرد من نص الملعب. اليوم تمام. انت يقالوا لاعب ما هو مهاري ولا هو رايح فني. انا هسألك اداري وانت رايح فني. هو السالفه الاداريه. خلي الفني بس عشان الوقت يا فيصل، انت عارف انا ما معي وقت. يلا قول لي اداريا. انا ابغاك تكون مباشر معي. خليني اتكلم براحتي. انا بخليك تتكلم يا فيصل، بس خلي عشان الوقت، عشان ما تروح الموضوع بعدين احنا يسحبنا الوقت على وانت ما وصلت لنقطتك. مين هو الإصلاح الإداري؟ انت ما تختصر كمان عبد الرحمن جزئيا. انا اتكلم كعمل عام. طيب اليوم اللي اختار اللاعبين هؤلاء مين اللي اختارهم؟ ممكن بس انت برضه تجاوبني، مين اللي بيختارهم اليوم؟ انا اسال. في مسؤول اختارهم صح؟ هل هو مسؤول احتراف؟ هل هو مدير تنفيذي؟ هل هو مدير كوره؟ اللي مسؤول على هذه التعاقدات لابد ان يغير. فيصل انت قريب في الصيفيه وفي الشتويه ايضا لما فيصل زيد يسال هذا السؤال. تفضل عبد الرحمن. انت اقرب مني يا فيصل للاهلي وعارف من اللي جالس يختار. قول. لا لو املك المعلومه انا عندي شجاعه الكافيه ان اقول لك اللي يختار. طيب. مثلا بالاسم الفلاني الشخصيه الفلانيه. ممتاز. لكن انا بقول لك بشكل عام، من اللي يختار اللاعبين الاجانب، اللي يختار اللاعبين الاجانب لابد ان يغير. ما حرام انت كمان تسلمه ملف في الموسم القادم انه يختار بمثل هذه الجوله. ما هو رئيس النادي اللي يختار مع مستشارين فنيين مثلا؟ ما عندي خلفيه الصراحه مين اللي يختار بالضبط، بس انا بقول لك كمسؤوليه
كمسؤولية أمام الرأي العام، أمام الإعلام، أمام الجماهير. في شخصيتين مسؤولة، رئيس النادي هو رأس طيب. الهرم، والهرم الإداري يبدأ من فوق من الرئاسة. وفي مدير تنفيذي لكرة القدم هو مسؤول بكل ما يختص كرة القدم. تحت مدير التنفيذي لكرة القدم مدير الكورة، الإداري، الجهاز الطبي، أي شيء تحت إدارة كرة القدم، هذا في النهاية مسؤوليته. طيب. هي جزئية عند مين كانت؟ هذه أنا ما أقدر يعني أحدد لك هي يا عبد الرحمن. طيب أنت جالس